أقسم أن روحي ونفسي ومالي للأرض والوطن، لبلدي قطر ولا سواها. اللهم اكف قطر شر من أراد بها السوء، اللهم أبعد عنها كل ذي لسان سليط سليط، وكل ذي نية سيئة سيئة. إن حب الوطن من الإيمان، وإن قطر تستحق الأفضل من أبنائها، وإن قطر ستبقى حرة تسمو بروح الأوفياء. ثلاث إضاءات تنير طريقنا جميعا نحو المستقبل في خدمة هذا الوطن. اللهم احفظ قطر وأميرها وشعبها من كل مكروه، وأدم على بلدنا نعمة الخير والعز والأمان والرخاء. جاسم عبدالعزيز. شكرا قطر، شكرا.